السلام عليكم، جيتكم اليوم بوصفة الرفيس. كيما راكم تشوفوا درت ربع كيلات سميد، ملحت كل كيلة حسب الرغبة الملح، وكيلة زيت. انا نديرو بطريقة تقليدية تاع بكري بالزيت فقط. كاين اللي يحب يديرلو الزبدة وكاين اللي يحب يديرلو السمن. انا نديرلو غير الزيت. كيما راكم تشوفوا نحط الكيلة تاعي تاع الزيت ونبسس السميد تاعي مليح مليح، ندخل هذاك الزيت في السميد باش يتبسس très bien. نبسوه مليح ونبلوه بكيلة ماء. يعني هذه هي وصفة الرفيس، ما فيهاش مكونات بزاف وماهوش صعيب. كما راكم تشوفوا ها كيلة الماء انا خلطت لها مزهر البنات، مزهر مش ما ورد، اللي تحب دير باش يعطيك نكهة وريحة مميزة. درت ربع الكيلة ولا كما راكم تشوفوها، وبليتو بالكيلة كاملة، يعني اللي تخاف من السميد تاعها بالشوية وتشوف. هو انا درت سميد متوسط، يعني على حبه متوسط ماشي مخلط، هو اللي يجي به مليح. كما راكم تشوفوا تلمت لي بكيله وحده. حطيته في البلاطو وقسمته، طرحته مليح. ديروه رقيق البنات، ما ديروه خشين، ما ديروه رقيق خلاص، رقيق شوية، وتطرحوه مليح وتقسموه مربعات. هاوليكم البنات كيفاش طاب، انا نحبوه هكا كما راكم تشوفوا. ما تقولوا محروق، ما تقولوا، يعطيكم لون ذهبي يهبل. حطيته في الروبو هو سخون، يعني خليت طرحت له ديك السخانه الكبيرة تاع ال four فقط شوية، وحطيته كما راكم تشوفوا، كسرته وحطيته في الروبو. ناس بكري يديروه بالمهراس، بصح انا للسرعه درتو في الروبو. شوفوا كيف ترحالي، رحيته كيما هكا وحطيته في السيار زرع كيما راكم تشوفوا، صيرته très bien، يبقاو فيه غير هاد الكعابر. ها صيرته مليح، يهبط كامل، يقعدوا فيه غير الكعابر، نحيوهم. وهاي لكم البنات النتيجة، بصحة والراحة. الا حبيتوا ندير لكم فيديو عليه هو طيب ابعثوا لي.